أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. يا رب تكونوا بأحسن حال. بداية اسمحوا لي أخذ دقيقة من وقتكم أشكر كل النيو سبسكرايبرز والأشخاص اللي حطوا لايك وكتبوا لي really nice comment على آخر فيديو. I really appreciate them وحقيقي شكرا جزيلا. ندخل في موضوع الفيديو اليوم بنستعرض معاكم خطوات عمل Isometric Projection Architecture View in Revit. بس احنا شفنا هذا الفيديو على القناة قبل كذا. حقيقة يس ونو بنفس الوقت. الفيديو السابق كان عن how to make exploded 3D isometric in Revit، وهو تقريبا كيف انك تسوي سلايس للبيلدينج عشان تشرح فيه شيء معين، وعرفنا مع بعض كيف نسويها بالخطوات، وعرفنا استخداماتها مثل قلنا السيركوليشن والسيستمز والenvironmental consideration والسيرفيسز وبيلدينج ماتيريال وغيرها. لو ما شفت الفيديو السابق الرابط موجود الآن على الشاشة وفي وصف الفيديو. لكن في هذا الفيديو بنعرف طريقة جمع مجموعة من الدراوينجز بون فيو. لو انت مستخدم الريفت فانت عارف انك ما تقدر تسوي كذا في الحالات العادية، يعني ما تقدر تجمع بين تو فيوز مع بعض مثل بلان وسكشن او 3D وبلان في نفس الفيو unless اذا انت بتشتغل على الشيت which is completely different story. خليني اوريكم مجموعة من الامثلة عشان تبان معانا الصورة. ممكن تكون تتساءل ليش أنا بركز على هذه التوتوريالز أكثر من غيرها. حقيقة الشيء الأول إن الخطوات جدا سهلة وبسيطة، ممكن تاخذ معاك من 10 لنص ساعة بالكثير لو سويت لها رندر فوتوشوب. الشيء الثاني إنك ما بتبذل أي مجهود إضافي عشان تجهزها، يعني كل الدروينجز موجودة عندك مجرد إنك تجمعها في ون فيو. والشيء الثالث إنها في بريزنتيشن أو بوستر تشرح المشروع بطريقة واضحة، والشيء الأجمل إنها شكلها جميل وبروفيشنال. قبل نبدأ في ريفت خليني أوريكم على دايجرام إيش بنسوي. هنا بيكون 3D في النص والبلانز في الأسفل أو في الجراوند، والسكشنز بتكون على السايد أو تقدر تحط elevation. بما أنه عرفنا الهدف من الفيديو خلونا نبدأ بالخطوات العملية. نشغل الريفت. أنا بوريكم الخطوات على هذا الهاوس، بس أنت تقدر تطبق الخطوات على أي مشروع عندك. الخطوة الأولى أننا بنجهز الدراوينجز اللي بنستخدمها بخطوتين. نروح للبلان، ونحدد الكروب ريجن والليفل اوف ديتيلز. نتحكم في الكروب ريجن من هنا من هذه التو ايكونز، وبرضه تقدر من البروبرتيز من هنا. لو نزلت شوي هنا الكروب ريجن الكروب فيو، هي هم هذول التو اوبشنز، هي نفسها هذه التو ايكونز. من هنا تقدر تخليها اما اكتف او نون اكتف، بس من هنا مجرد انك تشغلها وتطفيها. يعني لو كانت كذا فهي بس الباوندري ما هو شغال وكذا اني شغلتها، لكن لو حطيت عليها اكس وهي شغالة معناها ما هي اكتف. طيب حنا مجرد نشغلها ونخليها اكتف، نتأكد انه كل شيء نبغاه موجود داخل الفيو ونسكرها ونخلي الليفل اوف ديتيلز على فاين. بعدها نروح للسكشنز، نشغل الكروب ريجن ونخليها اكتف زي ما هي، ونكبرها بحيث انه كل شيء يكون داخل معانا في الباوندري. وبعدها نطفيها. نروح للسكشن الثاني ونفس الخطوات، بس نشغل الكروب ريجن، نسوي دراج للباوندري بحيث انه كل شيء يكون معانا موجود في النص. بعدها لما نتأكد ان كل شيء موجود نسكرها. بعد كذا بنروح للبلانز والسكشن بنسوي لها اكسبورت. نرجع للبلان، نروح من فايل اكسبورت، بعدها كاد فورمات ونختار DWG. بعدها من هنا قبل لا نسوي نكست نتأكد بس من اليونت، نختار نفس اليونت اللي احنا اشتغلنا عليها في المشروع، نحط اوكي ونكست. ونسميها، نضغط على اوكي. بعدها نروح للسكشنز ونفس الخطوات بالضبط. نروح السكشن الأول من فايل اكسبورت كاد فورمات DWG، واليونت تقريبا بتكون متظبطة خلاص.
بس من الافضل انك دائما تتأكد. بعدها السكشن الاخير فايل اكسبورت كاد DWG، بس نتأكد من اليونت. اوكي ونكست ونسميه، نضغط على اوكي. وكذا سوينا اكسبورت الكل الدراونجز اللي نحتاجها. الخطوة الثالثة انه بنجهز اللوكيشن اللي بنحط عليها هذه الدراونجز. فللبلان بنروح من الاليفيشن وبنرسم هنا ليفل عشان نحط عليه البلان. فنرسم الليفل، نضغط دبل ال على الكيبورد او من الاركيتكتشر تروح الليفل. لما ترسم الحين راح يطلع لنا ايرور او ما راح تشوفه انت ترسم لان الكروب ريجن اكتف. فعادي ارسم، راح يطلع لك هذا الورنينج، بس عادي اضغط على الكروب ريجن بيطلع لك الليفل اللي انت رسمته. تقدر تتحكم في الاليفيشن من 3 اماكن. ممكن هنا يعني تستخدم التمبوراري دايمنشن هذا، او انك تروح تكتب هنا او هنا، او انك تكتب من هنا، يعني كلها بتسوي نفس النتيجة. وبعدها تبغى نسوي له رينيم، نفس الشيء، اما ان نضغط هنا ونسوي له edit او اننا نسميه من هنا. apply ويس. بعد كذا بنروح للبلان فيو وبنرسم 2 جريد علشان نحط عليها السكشنز. فنقول جي ار للجريد، نضغط على الكيبورد هذا شورت كت، او انه من الاركتكتشر تاب تروح لجريد. نرسم 2 جريدز، واحدة هنا وواحدة هنا. وطبعا نفس الشيء علشان الكروب ريجن اكتف. فهنا رسمنا واحدة، بس نسوي انشك من هنا، وبعدها نسوي مرة ثانية جي ار ونرسم واحد ثاني من هنا لهنا. بعدها نشوف الديستنس، نقدر نستخدم التمبوراري دايمنشن، بس نختار هذه البوينت اللي هنا ونحركها لبداية المبنى بحيث تكون المسافات عندنا متساوية. بعدها نقدر نسميهم، بس نختار عليه ونسميه من هنا. ونقول ابلاي، وكذا نكون جهزنا الاماكن اللي نحتاجها علشان نحط عليها الدراونجز. بعدها بنرسم فلور من نفس الفيو من البلان، بنروح الاركيتكتشر ونختار فلور. بعدها نستخدم الريكتانجل تول، نبدأ من هنا من الكورنر من هنا ومن هنا المسافة متساوية، لكن من هنا لا، فنستخدم الدايمنشن دي اي على الكيبورد، او من الموديفاي تاب تقدر تلاقي الدايمنشن من هنا. نستخدم الاختصار دي اي من هنا لهنا، نحط دايمنشن، ومن هنا لهنا. بعدها نضغط اسكيب ونكتب هنا الدايمنشن، من هنا تكون كل القيم من تكون كل المسافات من كل مكان متساوية. بعدها نقدر نستغني عنهم. لو كنت رسمت من مكان غير هنا تقدر تستخدم الالاين تول علشان تسوي لها الاين، اما AL على الكيبورد اختصار، بعدين تضغط على الجريد وتضغط على اللاين، او انك تقدر تستخدمها من هنا من الموديفاي تاب. بعدها نضغط على الصح. اول ما نضغط عليه راح تختفي عندنا البلان من الفيو لانها تحت الفيو رينج. نجيب الفيو رينج اما VR على الكيبورد اختصار، او انه من البروبرتيز تنزل وتروح للفيو رينج وتختارها من هنا. بعدها من الفيو ديبث من عند الليفل اختار الليميتد وحط اوكي. بعدها بتكون عندي هذه الفلور اللي رسمناها، هذه ما نحتاجها، ممكن نسوي لها ديليت. بعد كذا بنرسم 2 walls هنا وهنا علشان نحط عليهم السكشنز.
ف WA الاختصار، أو روح من الاركتكتشر تاب واختار وول. بعدها بنرسم هنا وول وهنا وول. بعدها نستخدم الالاين تول وهنا خلاص. لو رحنا لل 3D view نشيل الكروب ريجن، نخلي هذه البلان اللي رسمناها على الليفل اللي آخر ليفل حطيناه، فبتنزل على تحت. وهذه التو وولز نسوي لها سيلكت ونحدد البيس كونسترين من نفس الليفل، نبغاها تبدأ من هنا، ومن التوب كونسترين نخليها مع ليفل الروف، وبعدها نسوي من التوب اوفست نحط برضو نفس القيمة بحيث انه يكون 3D موجود عندي في النص. يعني المسافة من هنا لهنا هي نفسها من هنا لهنا. الخطوة الرابعة اننا راح نسوي import للدراوينجز اللي سوينا لها export في بداية التوتوريال. فنروح للبلان وبعدها نروح من قائمة insert ونسوي اما import card او link card. لو الفايل عندك ثقيل تقدر تختار link card. نضغط على import، نختار البلان، بعدها لا تضغط على اوكي او open، بس استنى عشان نشوف هذه السيتنجز. من الكلر اختارها black and white، خلي اللايرز all، بعدها اختار نفس اليونت اللي استخدمتها، ومن هنا خليها origin على origin ونضغط على open. ما راح تشوفها في الفيو لكنها موجودة. بعدها راح نروح للإليفيشن وندخل السكشن. نروح للإليفيشن الأول وبعدها نفس الخطوات import card ونختار أول سكشن. بتكون السيتنجز already زي ما هي، زي ما اخترناها في الأول، بس نضغط على open. بيكون هنا موجود عندي. أول شيء علشان أحركه فوق أسوي له unpin، أو إنه لو كانت يعني ما بان معك هنا تقدر من هنا تسوي له unpin. بعد كده بتقدر تحركه، اضغط على MV على الكيبورد للموف، أو إنه اختارها من هنا. نضغط على 1 point ونحطها، بتكون لي reference point. بعدها نروح للسكشن الثاني، للإليفيشن الثاني عشان نجيب السكشن. بعدها نروح من نفس الشيء insert import card، نختار السكشن، السيتنجز اوكي، نضغط على open. هنا بس الفيو رينج نسوي له unpin، بعدها MV للموف. بعد كذا لو رحنا لل 3D راح تكون كل الدراوينجز موجودة عندي هنا. هذا البلان وهذه التو سكشنز، هذا السكشن الأول وهنا السكشن الثاني، وهذا البلان. نختار على البلان نسوي لها unpin، بعدها نختار من الموديفاي displace element. بعدها بتكون عندي هذه 3 arrows، ممكن نغير الفيو علشان نشوف، نسحبها على تحت. ونفس الشيء للإليفيشن، نختار هذا الإليفيشن ونسوي displace element ونسحبه على ورا، يكون قريب بس مو لاصق في الجدار. بعدها نختار آخر section، نسوي displace element ونرجعه على ورا. بعد كذا ممكن نربط ال 3D بالدراوينجز path، نختارها، نضغط على path، فتصير كأنها projected من ال 3D. لو تبي تحذف أي واحد بس تسوي له select واضغط على delete. بعدها من هنا نضغط path، وآخر واحد
بعد كذا نقدر نغير الجرافيكس لهذه اللاينز بأنه نحدد على واحد منها، بعدها نضغط على الرايت كليك override graphic in view، نختار by category. من هنا تقدر تتحكم بالباترن، يعني كيف يكون شكلها، وتقدر تختار من هنا الكلر لو تبغاها أفتح أغمق أو لون ثاني، وتتحكم بالويت أو اللاين ويت. وممكن نقول أوكي. بعدها علشان نطور أكثر في الجرافيكس نقدر نغير الماتيريالز للوول والفلور، إما أن نروح لقائمة مانج وبعدها نختار الماتيريالز ونغيرها من هنا، أو أنه نحدد على الوول ونروح الإديت تايب وبعدها نسوي إديت، ومن هنا نضغط على هذه 3 دوتس، بعدها بتطلع قائمة الماتيريال. أقدر نضغط من هنا create a new material، بعدها نضغط على الماوس رايت كليك ونسوي لها rename. نختار نسوي check على use render appearance ونختار من هنا color، أو تقدر تختار material. لو تبغى materials تقدر تختار من هنا وتطلع لك هذه لستة الماتيريالز. لو تبغى مثلا wood تقدر تختار من هنا، مجرد انك تضغط على هذه الايكون وبتكون هنا. لكن انا بختار لون، فبس نروح من الكولرز نختار من الالوان اللي موجودة هنا. فممكن نختار هذا اللون، تقدر تختار اي لون ثاني. نضغط على اوكي، بعدها تضغط اوكي، بيكون اللون معك هنا. اوكي اوكي one more time. بعدها نغير الفلور، نختاره، نضغط على edit type edit ونختار الماتيريال اللي لسه سويناها. نختار اوكي. ونقدر نتحكم في الستايلز. طبعا اللاينز هنا صارت مرة خفيفة. كذا أوضح. ونقدر نطور أكثر في الجرافيك بأننا نروح لهذا الآيكون ونضغط على Graphic Display Options، أو من ال Properties نفس الأوبشن من هنا Graphic Display Option، كلها بتفتح نفس القائمة. تقدر تتحكم هنا في الشادو واللايتنج. بعدها أضغط على Apply عشان تشوف. لو تبغى تسكر الشادو كومبليتلي تقدر تفتحه وتسكره من هذا الايكون. يعني يبغالك بس تجرب عشان تشوف احسن اوبشن يطلع معك. ونضغط على اوكي. لو تبغى تسكر الشادو كومبليتلي ما تبغاه زي ما قلنا نقدر نسكره من هنا. وتقدر انك تشيل هذه الوولز، يعني تسوي لها هايد مع الفلور، تحددهم كلهم. بعدها تروح من هنا من هذا الايكون تقدر تسوي هايد element وتختارهم كذا، او انك تقدر تخليه زي ما هو في وجود الوولز والفلور او بدونها. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا التوتوريال. اتعلمنا فيه كيف ان نجمع multiple drawings مع 3D all in one view. لو تحب انك تطور اكثر من البرزنتيشن تركت لك في وصف الفيديو لينك الارتيكل من موقع ARC Daily، فيها 2 فيديوز راح تفيدك كثير في البرزنتيشن. لو عندك اي سؤال او استفسار اكتب لي في التعليقات. لا تنسى اللايك والسبسكرايب. اترككم انا هنا في امان الله.